إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة. سنحكي اليوم عن الحيوانات المنقرضة التي يمكن أن تتواجد حتى يومنا هذا. فلنبدأ. النمر ذو الأسنان السيفية هو ينتمي إلى الحيوانات المفترسة المنقرضة. سميت هذه الحيوانات بهذا الاسم بسبب وجود نابين كبيرين بارزين وفي الفك العلوي خارج الفم بطول 20 سنتيمتر. يبلغ طول الناب بجذره 28 سنتيمتر. تواجدت القطط السيفية منذ العصر الآيوسيني وحتى العصر الجليدي، أي من 55 مليون حتى 11 ألف سنة. كانت هذه الحيوانات منتشرة في أمريكا الشمالية وأوروبا في عصر الميوسيني والبليوسيني، وانتشرت في آسيا وأفريقيا في العصر البليوسيني. كانت هذه القطط تعيش في أمريكا في العصر الجليدي. لا يمكننا سوى أن نخمن فقط في شكل النمر وكيف كان يبدو في الواقع، حيث نرى في الصور أن النمر ذو النابين لا يشبه نمور فصيلته التي نراها الآن. الماموث الصوفي. كان هناك فصيل من هذه الحيوانات يعيش في المناطق الشمالية من أوروبا وآسيا وأمريكا الشمالية في الفترة ما بين 300 إلى 10,000 سنة مضت. لم تغادر هذه الحيوانات كندا وسيبيريا بسبب الظروف المناخية الغير مواتية، بينما كانت تتخطى حدود الصين وأمريكا في الأوقات العصيبة، بل وصلت إلى وسط أوروبا وإسبانيا والمكسيك. يعتقد الكثيرون عن طريق الخطأ أن حيوانات الماموث الصوفية تعتبر آباء الفيلة الحاليين. في واقع الأمر الفيلة والماموث لديهم جد واحد، وبالتالي هناك صلة قرابة بينهما. هي حيوانات عملاقة يصل ارتفاعها 3.5 متر، ويبلغ متوسط وزنها 5.5 طن أو 8 طن كحد أقصى. كانت هذه الحيوانات العملاقة تعيش من 70 إلى 80 سنة، وتصبح جاهزة للتزاوج عندما تبلغ 12 أو 14 سنة. يبلغ طول الناب لدى الحيوانات المتقدمة في العمر 4 أمتار. يبلغ متوسط طول الناب 2.5 متر أو 3، ويزن من 40 حتى 60 كيلوغرام. الميكالادون. كانت هذه السمكة تعيش منذ 2.5 سنة. كانت الميكالادون كبيرة جدا وشبيهة بأسماك القرش الكبيرة، لكن بغض النظر عن درجة الشبه بينها وبين أسماك القرش فهي تعتبر أقرب إلى الحيتان. هي كانت من ذوات الدم الحار، أي أنها كانت تحافظ على درجة حرارة جسمها بخلاف أسماك القرش، كما أنها كانت تتحرك بنفس السرعة التي تتحرك بها الحيتان اليوم. تسنى للعلماء معرفة متوسط طول الميكالادون في عام 2015 بعد دراسة مجموعة من أسنانها. يبلغ طولها 10 أمتار أو 15 متر كحد أقصى. كان هذا الوحش مزودا بأسنان ضخمة لم يرها العلماء من قبل. يبلغ طول السن 20 سنتيمتر، ووصل طول بعض الأنياب إلى أقل من 10 سنتيمتر، بينما لا يتجاوز طول الناب لدى سمكة القرش البيضاء التي تعيش معنا اليوم أكثر من 6 سنتيمتر. موا. كانت هذه الطيور تعيش يوما ما في نيوزيلندا، لكنها انقرضت. كان لديها أقدام قوية ورقبة طويلة. كان طولها يصل إلى 3.5 أمتار، بينما وصل وزنها إلى 250 كيلوغرام. كانت الإناث أكبر من الذكور وآكلة للعشب، حيث كانت تتغذى على مختلف أنواع الفاكهة وأوراق الشجر. هناك حوالي 10 أنواع من الموا، ليست جميعها تتميز بهذا الحجم العملاق، فهناك بعض الموا في حجم الديك الرومي الكبير. كانت هذه الطيور تنمو ببطء، لذلك كانت تصل لمرحلة البلوغ في السنة 10 من عمرها. لم يكن لدى هذه الطيور أعداء، لذلك كانت دورة التكاثر لديهم طويلة نسبيا، بالإضافة إلى أن الأنثى كانت تضع بيضة واحدة. من الممكن أن يكون هذا البطء في التكاثر يعتبر أحد أسباب انقراضها. كانت الأنثى تحمل البيضة لمدة 3 أشهر،
وكان الذكر هو الذي يوفر لها الغذاء خلال تلك الفترة. كانت البيضة كبيرة جدا، ولونها أبيضا مائلا إلى اللون الأخضر، ووزنها كان حوالي 7 كيلوغرام. دب الكهوف. يعتبر هذا الدب جد الدببة المعاصرين. لقد سمي بهذا الاسم لأن رفات هذه الحيوانات القوية تكتشف في الكهوف بشكل كبير. على سبيل المثال، تم اكتشاف كهف للدببة في رومانيا يحوي عظام أكثر من 140 دب. يعتقد أن الدببة كانت تعيش في الكهوف العميقة عندما تشعر بدنو أجلها. الدببة الحالية هي قليلة في الوزن وصغيرة في الحجم مقارنة بدببة الكهوف. يبلغ طول جسدها حوالي 3 أو 3.5 متر، بينما يبلغ وزنها من 700 إلى 800 كيلوغرام. على الرغم من حجمه الكبير وشكله المرعب، إلا أنه كان يتغذى على العشب. هذا الحيوان كان بطيء الحركة ومسالما. كان يتغذى على الثمار والعسل وأحيانا الحشرات، ويصطاد السمك في جداول المائية. لكن إذا بلغ الجوع منه مبلغا فيمكنه أن يعتدي على البشر أو الوحوش الأخرى. لكن هذا الحيوان كان بطيئا جدا، لدرجة أن الضحية كان لديها الفرصة دائما للهرب. ميغالانيا هو حيوان زاحف عملاق من أستراليا، كان يعيش في العصر الجليدي. هي حيوان بطيء، لكن يمكن أن تقوم بوثبات كبيرة معتمدة على أطرافها المنثنية ومخالبها الطويلة والحادة. هذا الحيوان كان لديه رقبة صغيرة لكنها سميكة. كان لديها أيضا جلد سميك مليء بالحراشف. يمكن لذيل الميغالانيا أن يسقط أي حيوان على الأرض. كان طول هذا الوحش 7 أمتار ووزنه 1000 كيلوغرام. كان هذا الحيوان يأكل كل ما هو متحرك. كان يلتهم الطيور والكانغرو والتماسيح والحيوانات الضخمة، وأيضا بيوض الحيوانات الصغيرة، ومن الممكن أن يتغذى أيضا على الجيفة. سمكة من شوكيات جوف. صدم المجتمع العلمي في نهاية عام 1938 بخبر يقول إنه تم اصطياد سمكة يعتقد أنها انقرضت منذ ملايين السنين في مياه جنوب إفريقيا. استطاعت هذه السمكة أن تحتفظ بالكثير من سمات أسلافها. خصرها الكبير مغطى بحراشف كبيرة من نوعية خاصة لا تجدها عند أي سمكة معاصرة. هذه الحراشف تجعل ملمس السمكة خشنا. فكها قوي ومسلح بالكثير من الأسنان الكبيرة والحادة. يوجد في أمعاء السمكة ثانية خاصة، وهو صمام حلزوني يبطئ حركة الطعام في الأمعاء. قلب السمكة عبارة عن أنبوب مثني بسيط، ولا يشبه القلب المعروف حاليا لدى الأسماك المعاصرة المليء بالعضلات والقوة. الميغاثيريم عاش من 2000 إلى 10,000 سنة في غابات أمريكا الجنوبية وجنوب أمريكا. كان هناك الكثير من الثدييات على الأرض أكبر منه، بما في ذلك الماموث. كان هذا الحيوان ضخما، وكان يتغذى على أوراق الشجر ببطء. هناك افتراضات تقول أنهم كانوا يتغذون على كل شيء. يتميز هذا الحيوان بقوة ذيله وخصره وهيكله العظمي. كان يتحرك على ما يبدو معتمدا على أطرافه الخلفية، مستخدما ذيله للارتكاز. مخالب هذا الحيوان كبيرة للغاية، حيث يبلغ طولها من 17 إلى 20 سنتيمتر. كان يعتقد أن هذا الحيوان مغطى بفرو كثيف وطويل شبيها بالدب الكبير. أظهرت الأبحاث الأخيرة أن هذه الحيوانات كان لديها جلد سميك بلا شعر مثل الفيلة المعاصرة. دودو. استطاع هذا الطائر أن يعيش في عصور ما قبل التاريخ حتى يومنا هذا، إلى أن اصطدم بالعدو الرئيسي لجميع الحيوانات والطيور، ألا وهو الإنسان. انقرضت الأنواع الأخيرة من هذه الطيور منذ 3 قرون أو أكثر، لكن لحسن الحظ هناك الكثير من الحقائق تم الاحتفاظ بها حتى يومنا هذا. كان هذا الطائر يشبه الديك الرومي الكبير بسبب بطنه الذي كان مقتربا من الأرض.
لم يستطع الطائر أن يطير أو أن يركض بسرعة. استطعنا أن نشكل صورة عامة لهذا الطائر بفضل صور الفنانين في هذا العصر. بلغ طول خصر هذا الطائر متر، بينما كان متوسط وزنه 20 كيلوغرام. تعيش هذه الطيور حوالي 10 سنين في أسراب مكونة ما بين 10 حتى 15 طائر في الغابات الكثيفة التي تتميز بوفرة النبات والطعام.